وبركاته. نظرا لطلب بعض لي ستاجير مني انني نشرح لهم لا فيش تكنيك اون كويزين شنو هي اون فيت كيفاش كنصاوبوها ماشي شنو هي. حاولت ندير لكم هاد الكابسول فيديو باش نشرح لكم غابيدمون كيفاش كنخدموا كيفاش كنديروا اون فيش تكنيك دو فابريكاسيون اون كويزين. كيف ما كتشوفوا معايا هنايا مكتوبه ماسيدوان دو ليغوم مايونيز. دونك هذه هي لا فيش تكنيك اللي غنخدموا. انا اختاريت جوج ديال لي فيش تكنيك ساهلين جوست باش نشرح لكم، ماشي عندنا الغرض بلا غوسيت، ولكن فقط باش نشرح لكم كيفاش كنصاوبوا لا فيش تكنيك. الوغ كما كتشوفوا لا فيش تكنيك فيها هاد لا بارتي هذه الاولى الفوقانيه، يعني اللي هي مخصصه للعناوين ليبيلي. شنو مكتوب فيها؟ رياليزاسيون دو كوا، يعني شنو غنصاوبوا؟ اومليت سافويارد. هاد لومليت سافويارد شحال ديال الناس، لو نومبر دو بورسيون. نومبر دو بورسيون يعني شحال غنصاوبوا من بورسيون لشحال ديال الناس. 8 عندنا 8 بيرسون، اما كنقولوا 8 بيرسون ولا 8 باكس ولا غنصاوبوا 8 بار ولا 8 بورسيون. داكوغ. نشوفوا لي دونغي اتيل. لي دونغي اتيل ça veut dire les denrées qu'on va utiliser اللي غادي نستعملو. شنو هما هاد لي دونغي؟ عندنا éléments les éléments de base و l'assaisonnement. les éléments de base يعني المواد اللي هي اساسيه اللي غادي نصاوبو بها هاد الوصفه هادي، و l'assaisonnement هو يعني باش كان اسيزوني، باش كنخلطوا هاد الوصفه هادي. Alors, كيف ما كتشوفوا عندنا l'unité, la quantité, prix unitaire et le total. حنا غنشرحوا هادشي هذا. عندي par exemple les œufs. غناخذوا les œufs comme premier exemple. عندي هنايا l'unité. شنو كنكتبوا في l'unité؟ l'unité كنكتبوا الوحده، هي الوحده. دونك كنكتبوا القياس ديال هاد الوحده هادي شنو هو. هنا عندنا les œufs. les œufs ما غاديش نقولوا بالكيلو، ما غاديش نقولوا بالمتر، ما غاديش نقولوا باللتر. داكوغ. باش كنحسبوا بالوحده اون بياس. اون بياس دونك كنكتبوا لونيتي هنايا بلا بياس. عندي البور. البور كنحسبوه بالكيلو، دونك هنا كندير 1 كيلو. لا غرويير يعني فروماج، نوع من الفرماج 1 كيلو. بوم دو تير كيلو. لا كريم باللتر. دونك دابا شحال غادي نحتاجو في هاد لا كونتيتي ديال 8 بيرسون اولا 8 بورسيون؟ شحال غادي نحتاجو من هاد لي زيليمون هادو؟ غنحتاجو في لي زو 24 او 24 بيضه. البور غنحتاجو 0.15 كيلو، ça veut dire اللي هي كتعطينا 150 غرام. غرويير 0.2 يعني كيلو، يعني هي 200 غرام. الوغ بوم دو تير بالكيلو 0.4 هي 400 غرام. كاين اللي غتقول لي 400 غرام قليله ديال لي بوم دو تير ديال البطاطا قليله. لا ما قليلاش، لانها 400 غرام بلس لي زوتر اليمون راها كتجي كثيره ملي كنقسموها على 8 ديال الناس. دونك 400 غرام الا قسمناها على 8 شحال غادي تجي؟ يعني 50 غرام باغ بيرسون. 50 غرام لكل شخص. 50 غرام ديال لي بوم دو تير بلس لي زوتر اليمون راها سيفيزونت. ما نساوش ان هاد الناس اللي داروا هاد العبار وهاد القياس في لي غوسيت راهم داكشي بالحساب شحال من كل شخص شحال كيقدر ياكل من كيلو كالوري من هاد لي زيليمون هادو نوتريتيف. الوغ لا كريم. لا كريم عندنا فيها 0.125 لتر، يعني 125 سنتيلتر. انا كنحاول غير نكتب هذا باش نشرح لكم الغراماج اكزاكت. دابا نشوفوا لو بري يونيتير. كما كتشوفوا هنايا لو بري خاوي. دونك حنا ملي غنبغيو نعرفوا لو كو بشحال طاح علينا الكلفه باش تقام علينا هاد لو بلا هذا لومليت سافويارد بور 8 بيرسون،
كنعمرو هاد لو بري انيتير. الا ما كناش غادي نحسبوا شحال طاح علينا شحال تقام علينا، يعني غير الوصفه، كنعرفوا غير شحال خاصنا صافي، كنكتفيو بلا كونتيتي. داكوغ. دونك حنا غنحاولوا نعمروهم. ناخذوا كمثال عندي لي زوف شحال كيديروا درهم، سوا ديزون نقولوا 1 درهم البيضه. داكوغ. دونك 1 درهم فوا 24 شحال كتعطينا؟ 24 درهم. حنا هنايا نردوها بالدرهم لان لو فيشيي لو دوكيومون فيه بالاورو. هنا عندي البور قلنا 150 غرام، يعني 0.15 الكيلو. دونك شحال خصني؟ لو بري انيتير نقولوا سوا ديزون 60 درهم باغ اكزومبل. 60 درهم. 60 درهم فاش غنضربها؟ غنضربها في 0.15 وغنشوفها شحال غادي تخرج لي. دونك غادي تخرج لي 9 ديال الدراهم. غرويير عندي هنايا 1 كيلو نقولوا سوا ديزون كيدير، حنا غير غنحسبوا مثلا 100 درهم باغ اكزومبل. 100 درهم مضروبه فاش؟ غادي نضربوها في 0.2، يعني غادي نديرو الطريقه ديال 100 في 0.2 هي 10 في 2 هي 20 درهم. الوغ بوم دو تير عندي 0.4 يعني 400 غرام، 0.4 كيلو نقولوا سوا ديزون كدير 5 درهم. 5 درهم في 0.4 شحال هي؟ شحال غتجينا؟ الوغ غتجينا 2 درهم. لا كريم عندي 0.25 سنتيلتر. لو لتر سوا ديزون نقولوا كيدير 80 درهم، غنضربوه في 0.125 شحال غادي تجينا؟ غادي تجينا هي 10 دراهم. داكوغ. دونك نمشيو لو سيل اي بوافغ. سيل اي بوافغ بغيتو ديروا شحال كيديروا في لينيتي، شحال في الكونتيتي، وهذا ما بغيتو شي حيت لا سيزونمون نورمالمون ما كندخلوهاش، كتكون في نورمالمون في الفيش تكنيك اللي كيديروها الريستورون، يعني باش كيعرفوا لو بلا بشحال غادي يبيعوه. هنا كندخلوا حتى لا سيزونمون. داكوغ. دابا كنجيو لهاد لا بارتي هادي وكنشوفوا technique de réalisation. يعني هنا كنديروا la recette. Mettre en place le poste de travail, préparer les champignons, éplucher, laver et émincer les pommes de terre en rondelles, sauter à cru les pommes de terre avec 50 g de beurre assaisonné, confectionner les omelettes, casser les œufs et les assaisonner au sel et poivre, 3 œufs par personne, les battre sans excès, puis ajouter les pommes de terre, le gruyère en lamelles et la crème, faire fondre le beurre dans une poêle, verser les œufs et remuer avec une fourchette. Arrêtez de remuer les œufs et laissez l'omelette colorer légèrement. Retournez l'omelette en la faisant sauter. D'abord, كنشوفوا إلا لاحظتوا هنايا عندي le coût matière pour le nombre de couverts. alors لهاد 8 ديال الناس غادي نحسبوا عندنا هنا 24 درهم، زيد عليها 9 ديال الدراهم هي شحال؟ هي 33 درهم. 33 و 20 هي 53. 53 و 2 هي 55 و10 هي 65 درهم. دونك كنديروا هنايا في لو توتال 65 درهم. 65 درهم pour 8 personnes. D'abord, le coût matière pour un couvert. يعني شنو غنديرو 65 درهم على 8 وغنشوفوا لو مونطون شحال جاتنا. دونك لقيناها هي 8.125 درهم. 8 دراهم فاصلة 125 درهم. دونك هنا هذا هو لو توتال اللي تقام علينا. هادشي اللي شريناه تقام علينا لكل واحد ب 8.125. هذا هو الغرض الاول، وهذا الغرض الثاني من لافيش تكنيك. يعني لافيش تكنيك كتحط حداك لي زيتاب هاهما. الاولى mettre en place le poste de travail، الثانيه préparer les champignons، الثالثه confectionner les omelettes، الرابعه هي dresser
يعني صافي لو بلا اي بري. دونك كتحط هذاك لا روسيت وكتعرف لي زانغريديون اللي فيها، ها هما لي زانغريديون بلا كونتيتي اكزاكت وبالثمن بشحال تقام عليك كل انغريديون، زائد في الاخر كتعرف بشحال تقام عليك هاد لو بلا هذا، هاد لي بلا بور هاد لي بيرسون اللي عندك، وبشحال تقام عليك شاك كوفير، يعني شاك بيرسون شحال البورسيون ديالو كتسوى. هذا هو لا فيش تكنيك دو فابريكاسيون اون كويزين. نشوفوا ان اوتر اكزامبل rapidement. Donc هادي عندي macédoine de légumes mayonnaise. La réalisation nombre de portions la même chose 8 personnes كيف ما كتشوفوا ها هما عاوتاني les denrées utiles. Les denrées utiles ها هما les carottes, l'haricot vert, navets, petits pois écossais, gros sel, les œufs, l'huile, moutarde, vinaigre, sel fin, piment de Cayenne, laitue, tomate garniture, les œufs. Donc كيف ما شفتوا في الاول لينيتي ها هي اللي كيتوزن بالكيلو، ها هو لينيتي عنده الكيلو، اللي بلا بياس اللي بالليتر. دونك كل واحد بشحال كيتوزن كنحطوا لينيتي ديالو. هنا لي كونتيتي اللي غنحتاجو من هاد لي زانغريديون هادو، داكوغ. لي زانغريديون مثلا عندنا لي كاروت غنحتاجو 0,4 كيلو de carottes, l'haricot 0,2, navet 0,3 et ainsi de suite. هنا غتشوفوا le prix unitaire. شنو كنديروا؟ كنضربوا هاد le prix unitaire، هاد بلوتو لا كونتيتي في لو بري ديال ليليمون. مثلا نقولوا لي كاروت كيدير 4 دراهم، دونك غنديروا 4 دراهم فوا 0.4. لو توتال غنحطوه هنا انسي دو سويت. كنبقاو غاديين وكنعمروا لي سميتو لي فري ولا لي بري شحال، وفي التالي كنديروا لو توتال، وفي الاخر كنجمعوا هنايا كيف ما العاده كيف ما قلت لكم كنجمعوا لو توتال وكنقسموه. هذا لو توتال ديال 8 باكس ولا 8 بيرسون ولا 8 كوفير، دونك اون بو دير 8 كوفير. وهنا كنقسموا هاد لو توتال كنقسموه على 8. بالنسبه تقولوا لي ملي كنجيبوا هاد لا كونتيتي هادي، لا كونتيتي كتكون في لا روسيت، يعني ملي كيعطيوك لا روسيت، ملي كتاخذ لا روسيت راه كتخرج بيان سور كتخرج منها كيقول لك ها شحال غادي نديرو، يعني اي روسيت شديتيها كيقول لك ها شحال الكراماج اللي كنحتاجو. دونك انت كتبقى تقرا في لا روسيت كتشوف فيها لي كاروت، غنحط لي كاروت شحال قالوا لنا ديال لي كاروت، قالوا لنا 400 غرام يعني 0.4 كيلو، هكا كتحط. قالوا لنا لاريكو فير عندي شحال لاريكو فير شحال قالوا لي 200 غرام، 200 غرام بالكيلو شحال هي 0.2. دونك كنحط 0.2 ديالاش ديال الكيلو. دونك بحال دابا الا بغينا نخدموا مثلا بهذه الطريقه هذه غنشوفوا لا روسيت ديال شي حاجه هكا كتكون لا فيش تكنيك. انا حاولت نخدم غير واحد البتيت اكزامبل، باغ اكزامبل رياليزاسيون ديالاش لي مانسي دو فولاي او صوص شامبينيون. دونك لي دونغي بور 8 كوفير لا ميم شوز. الوغ عندنا هنايا لينيتي ها هي درت الكيلو، لا كونتيتي عندي لو بري يونيتير et le prix total hors taxe. Alors هنا les ingrédients عندي par exemple خديت le volaille puisque c'est un émincé de volaille. عطيت غير un exemple واحد تبعتو الشامبينيون غير المهم juste pour savoir. الفولاي عندي هنايا bien sûr غنعبروه بالكيلو. alors قلت مثلا 2 كيلو pour 8 كوفير، انا غير قدرت لان الا بغيت نعطيكم داكشي اكزاكت خصني نجبد الوصفه ديال لي مانسي دو فولاي او صوص شامبينيون ونحطها هنايا نظرا لضيق الوقت والطلب ديالكم كيفاش انني نصاوبوا فيش تكنيك محتاجينها وما عرفناش. دونك قلت ارا نصاوب الفيديو رابيدمون مي بروشينمون ان شاء الله نشوفوه بطريقه يعني الا لاحظتوا حتى في التصوير ديال الفيديو حاولت انني نكون يعني ما نخدم لا بمونتاج لا حتى شي حاجه، صورت ديريكتومون غير جوست باش يوصلكم الفيديو قبل الوقت اللي نتوما محتاجينه فيه. داكوغ دونك درت هنايا فولاي باغ اكزومبل عندي 2 كيلو غنحتاج 2 كيلو، درت هنايا 2 ديال الكيلو 2 كيلو. درت البري يونيتير باغ اكزومبل 50 درهم للكيلو، دونك 2 فوا 50 هي 2 فوا 50 هي 100. دونك لو بري يونيتير لو بري توتال ديال الفولاي هو 100 درهم. غنمشيو باغ اكزومبل الشامبينيون، هنا غنحتاجو اون بواط بليتو نقولوا مثلا 3 بواط ولا 4 بواط ولا حنا نديرو 3. دونك 3 بواط ولا 3 بياس اللي بغيتو بحال
كل بواط بشحال كتحسب. نقولوا سوا ديزون كتحسب ب 17 درهم، الوغ انا عندي 3 غنضرب 17 في 3 وديكشي اللي كيخرج لي كنحط هنا، ونحط لي زوطخ انغريديون هنا. كنحط لونيتي بشحال كيتعبروا هاد لي زانغريديون. مثلا درت سوا ديزون هنا الوانيو غتحسب ليا بالكيلو، دونك بيان سور الكيلو، دونك غندير شحال خصني ديال الوانيو. عاوتاني غنشوف البري ديالها شحال، غنضرب لو بري ديالها في هذيك لا كونتيتي اللي عندي. مثلا نقولوا سوا ديزون 1 كيلو اي دمي ولا 1 كيلو، حنا كاع نديرو غير 1 كيلو كثرت ياكم. المهم نديرو حنا 1 كيلو سوا ديزون. شحال دايره؟ مثلا نقولوا دايره 6 دراهم. الوغ 1 كيلو 6 دراهم غطيح ليا 6 دراهم. في الاخر كما كتشوفوا كتلقاو لو كو ماتيير بور 8 كوفير، عندي 8 د الناس. دونك غنجمع لو طوطال. مثلا داكشي اللي غادي يخرج ليا سوا ديزون يخرج ليا بواحد 180 درهم. مثلا 180 درهم غادي نقسمها على 8 وداكشي اللي كيخرج لي هو الثمن، هو لو كو ماتيير بور اون كوفير. وهنا لا تكنيك شنو كنديرو؟ كنكتب لا تكنيك ديالي، ها شنو كندير في الاول، ها شنو تابعها في الثاني، ها شنو انا غادا انسي دو سويت حتى كتسالي لا غوسيت. داكوغ؟ يعني فاش كنبغيو نصاوبو اون فيش تكنيك دو فابريكاسيون، هادي الا كتشوفوا انها فيرج يعني خاويه، فيرج هي خاويه. هنا كنديروا لا دات بيان سور، هنا نيميرو د لا فيش تكنيك. كيف ما كتشوفوا هنايا الا بغينا نخدموها كنحط حدايا لا غوسيت وكنهز منها كنقل لي زانغريديون. كنشوف سميتو لا غوسيت كيقول لك ها شنو كنطلبوا في هاد لا غوسيت الا بغيتي ديرها. دونك هادوك لي زانغريديون، هادوك سميتو لي زاليمون اللي غادي يكونوا في ديك لا غوسيت كنحطوهم هنا، والطريقه كنحطها هنا، وهنا كنحطوا شحال غنحتاجو، وهنا كنحطوا الاثمنه ديالهم. صافي هادشي اللي كاين في الفيش تكنيك. حتى نصاوب لكم ان شاء الله فيديو اخر باش تزيدوا تفهموا طريقه مع ليتيزاسيون فين كنستعملوا هاد لا فيش تكنيك وعلاش. المهم انا حاولت في هذا الفيديو هذا نعطيكم غير الطريقه غابيدمون. نتمنى انني نكون فدتكم والسلام.